بلاغ من وزارة الأوقاف والشؤون. بالنسبة للناس اللي تيدعيو وتستعملوا هاد الدعاء، سير يا بنتي الله يجيب لك شي راجل يفعل لك ويترك لك ويتهلا فيك ويبرعك وما يخليك محتاجه حتى لشي حاجة. بداية من الجمعة الجاية هاد الدعاء ممنوع تقولو الا توفرت فيك الشروط ديالو. علاش؟ هاد الدعاء كان تيتقال بكري ملي كانت المراة حاجبه وما خداماش، وإلا خرجت الخلا يلا تتلاقى مع ثلاثة ديال الرجالة وتتلاقى مع الحمير ومع البغال. هادشي علاش كانت امها ولا جدها تيدعيو معاها وتيقولوا سير يا بنتي الله يجيب لك شي راجل يبرعك ويتهلا فيك. دابا المراة ولات خدامه بحال الراجل بصحتها، تتخلص بحالو ولا احسن منه، الله يزيدها. اذا ما بقاش علاش امها ولا جداها يقولوا ليها سير يا بنتي الله يجيب لك شي راجل يتهلا فيك ويبرعك. دابا المراة ولات قادرة تهلا في راسها بلا راجل، دابا المراة ولات باغية تقاد مع الراجل ومن حقها. donc خاص الدعاء يتمشى مع الواقع الجديد، والدعاء الجديد هو سير يا بنتي كيما باغي تمشي والدنيا 50-50، الله يجيب لك شي راجل يحط غا 50 ديالو، كاين اللي 100 عليها و zéro على الذكر اللي عندها. سير يا بنتي الله يجيب لك شي راجل هو يجيب القهوة وانت تجيبي parisienne، هو يجيب الحليب غبرة وانت تجيبي les couches، هو يجيب سباغيتي وانت تجيبي sauce tomate، هو يجيب بيلا وانت تجي غا ناشطة، هو يجيب معاه للدار الزميلات وانت تجيبي الزملاء.